huge difference. So when you spray with a low volume sprayer, you must make sure that it's not too hot. You recommended high volume. Yes, I prefer high volume. I still prefer high volume. هو بيفضل استخدام الكميات العاليه من الميه في الرش، تمام، ولازم كمان تاخد بالك من درجات الحراره اللي انت بترش بيها. في حاله استخدام المعدات اللي تصريفها قليل اللي هتديني كميه ميه قليله للفدان، لازم تاخد في الاعتبار حاجه مهمه جدا درجات الحراره اللي انت بتعمل فيها النبات، لان انت بتديله كميه ميه قليله. But I'm not going to stop there. I will spray it next year and the year after and the year after till I get it right. هو بالنسبه للتجارب ديت هو هيعملها خلال السنين اللي جايه لحد ما يتاكد اذا كانت مظبوطه او لا. Because if I can spray 7.5 liter Dormix against 30 liter Dormix, it's a huge saving. عشان حاجه مهمه جدا وهي التكاليف. So I will keep on. لو انت بترش 7.5 عن طريق استخدام المعدات اللي تصريفها قليل بالنسبه للفدان، في الجانب المقابل انت هتستخدم كميه ميه كبيره، فبالتالي هتحتاج تستخدم كميه دروميكس كبيره، فلو انت وفرت الكوست ده او التكاليف ديت بالنسبه لك ده هيبقى بند مهم جدا في المكسب بتاعك. What happened in this farm is we sprayed the evening before, we sprayed half this block, and the next day they were late. They could not start early in the morning, so they sprayed the rest of the block from 11 in the morning. 10, 11 in the morning. الحوشه دي اترشت في اليوم السابق في فتره بالليل، فنص الحوشه اترش بالليل والنص الثاني ما كانش عنده وقت ان هو يكمله، فبالتالي كملوا اليوم اللي بعده تقريبا الساعه 10 او 11 صباحا. ففي فروقات واضحه جدا ما بين التفتح. Half a block excellent bud break. نص الحوشه فيه تفتح مثالي. Half a block look like this. النص الثاني مش محتاج شرح. It is only a temperature difference. السبب الوحيد اللي هم قدروا يسجلوه هو الفروقات في درجات الحراره اللي تمت فيها المعامله. Because here we sprayed with only 400 liter per fadan. لأنه هنا we sprayed with high volume. We sprayed only 400 liter, and that day was very hot under the plastic when we sprayed. المعامله كانت 400 لتر للفدان، ولكن اليوم اللي تمت فيه معامله نص الحوشه اللي فيها تفتح، فيها مشكله في التفتح، كانت درجات الحراره عاليه جدا تحت البلاستيك. Because my first reaction when I walked into this block is something was wrong with the sprayer. لانه اول انطباع One nozzle was blocked or something like that. اول انطباع بالنسبه له اول ما نزل الحوشه كان انه في مشكله في معده الرش، فواني مقفوله، في مشكله معينه في معده الرش. But when I checked everything, it was not that, because they have people walking behind the sprayer all the time checking that the nozzles is right and things like that. So it was not that. It was only a temperature difference. لما هو راجع الداتا الخاصه بالمزرعه وتاكد تماما من المعده وتاكد ان في مشرفين ماشيين ورا الجرار بياكدوا ان الفواني مش مقفوله وبيتاكدوا من الضغط، فبالتالي الحاجه الوحيده المتغيره بالنسبه له كان وقت المعامله دي اتعاملت في درجات حراره قليله ودي اتعاملت في درجات حراره عاليه. Next one. Any people that sell Dormex here? في حد هنا بيبيع دورمكس؟ Okay. What happened on this farm? اللي حصل في المزرعه دي تحديدا It's not an application problem. It's not a hot problem. It is a Dormex problem. اللي حصل في المزرعه دي ما كانتش مشكله معامله، ما كانتش مشكله درجات حراره، كانت المشكله في الماده الفعاله ذات نفسها. This man sprayed 6 lines with his sprayer, then he fill up, spray 6 lines, fill up. 6 lines, excellent bud break. 6 lines, no bud break. 6 lines, excellent bud break. 6 lines, no bud break. Every time, jerkin. المزرعه دي تحديدا كان بيرش معده بكل رشه منها او الساعه اللتريه بتاعتها بترش له 6 خطوط، فكل مره كان بيستخدم جيركن من الماده الفعاله مختلفه. ده بيخلص بيخش بواحد غيره، فكان عنده فروقات واضحه جدا ما بين الخطوط، 6 ما فتحوش، 6 فتحوا وهكذا.
photo was taken 18 February. The Dormex was applied 4 January. الحوشه دي الدورمكس اترشت 4 يناير والصوره دي اتاخدت يوم 18 فبراير. The 6 lines with good Dormex, the case is like this. ال6 خطوط اللي كانوا اتعاملوا بماده فعاله كويسه كان التفتح فيهم كويس. ال6 اللي اتعاملوا بماده فعاله سيئه كان ما فيهمش تفتح تقريبا. So again, when you get Dormex, you check it. مهم جدا ان انت لما تستلم الدورمكس بتاعك ان انت تكتبه تشوف الماده الفعاله. Information. Yes, test it. You have a 200-liter barrel or a 20-liter jerrycan. Take 200 milliliter, put it in a bottle, write the date on it, write the block number on it, put it in a fridge or in a cold place. And if you have a problem, you have something to go back to. مهم جدا ان انت يبقى عندك الداتا الخاصه بمعامله كل جزء من المزرعه بنوعيه معينه من الماده الفعاله، ولازم يكون عندك جزء او كميه من الماده الفعاله اللي انت عملت بيها تحتفظ بها عندك وتسجل عليها البيانات. لو حصل عندك مشكله في الخطوط دي اللي اترشت من الماده الفعاله دي بترجع للعينه بتاعتك وتحللها عشان تتاكد من الماده الفعاله اذا كانت مظبوطه ولا لا. It costs you to test that Dormex 300 pounds. عشان تقدر تحلل وتتاكد من المواد الفعاله بيكلفك تقريبا 300 جنيه. انما لو ما حللتش ما عندكش داتا هيكلفك المنظر ده. It's nothing to test a 200-liter barrel of Dormex to make sure that it's right. بالنسبه لك تكلفه اختبار 200 لتر على سبيل المثال من الدورمكس واخد عينه وتحليلها، بالنسبه له التكلفه لا تقارن بالتكلفه اللي هو هيتكلفها في حاله ظهور مشكله عنده زي دي. Okay. Last year we had some problems and you can expect some of them this year again. السنه اللي فاتت كان في مشاكل وممكن نقدر تتوقع حدوث مشاكل مشابهه لها السنه دي. I didn't even talk about the salt problems that we had in bud break this year because a lot of farms had a lot of salt problems. If you walk into the block, the leaves curl like this, burn on the leaf around the leaf, and the trees are very yellow. This is a salt problem. هو ما تكلمش عن مشاكل الملوحه الموجوده في المزارع، ان هو السنه دي شاف مشاكل كتير قوي في الملوحه واعراضها كانت كالتالي: ان هو عندك كرمشه في الورقه وحروق في اطرافها، وكمان اللون بتاع النبات حالل شويه يكاد يكون اصفر. One of my farms 3 years ago, one of the farmers that I work with 3 years ago, احد المزارعين اللي هو شغال معاهم دلوقتي من 3 سنين، we had huge problems with salt damage on the farm. كان عندهم مشكله كبيره جدا في المزرعه ضرر عليها نتيجه عن مشاكل الملوحه. The EC of the well is 1500 ppm. الاي سي بتاعه البير كانت تقريبا 1500 بي بي ام. Okay. We give water at Dormex. الميه بتاعت الدورمكس. Salt the water. بعد كده وقفوا الميه. And when 80% bud break, we give water again. عند 80% تفتح ادى ميه تاني. And huge problems with salt. حصلت معاه مشكله كبيره. Okay, we lost a lot of trees. خسروا عدد كبير من الاشجار في المزرعه. After that year, we started irrigating right through the winter, right through Dormex, right through after Dormex. Every 10 days, we give 20 cubic meters. بعد المشكله اللي حصلت في المزرعه دي بداوا يدوا ميه بصفه متكرره كل 10 ايام 20 متر مكعب، حتى اثناء التقليم او حتى اثناء رشه الميكس او اثناء التفتح وخلال المراحل اللي بعد كده على حسب احتياجات المزرعه. It's now 2 years. Zero salt damage on that farm. لحد دلوقتي سنتين من ساعه ما حصلت المشكله وغيروا نظام الري بتاعهم في المزرعه ما حصلش عندهم مشكله. And you will not show me that bud break is delayed or that bud break is not good.
وما حصلش عنده اي اعراض تاخير في التفتح او عدم انتظاميه في التفتح. So please, if you are working with salt water or you are working in salty soil, irrigate. فلذلك Don't stop. رجاء من حضراتكم ان انتوا لو عندك ميه مالحه او عندك تربه فيها كميه ملوحه عاليه ما توقفش الري وما تصومش منه. Last year also we had a lot of powdery mildew problems and we had a late harvest. Okay. The late harvest last year made that people start spraying this year too early. السنه اللي فاتت كان عنده بعض المشاكل كانت متمثله في الاتي، كان عنده بياض دقيق وعنده تاخير في الحصاد، تاخير الحصاد السنه اللي فاتت خلى الناس السنه دي رشوا دروميكس بدري. We had a lot of cracking in the box and the unmatured shoots we talked about. كان عنده مشاكل في التشوقات بعد تعبئه المنتج، وكان عنده مشكله ثانيه عدم نضج الطراحات في فتره ما بعد الحصاد. This is one of the farms I work for. دي احدى Last year was a late year. السنه اللي فاتت كانت السنه متاخره نسبيا في الجمع. We sprayed Dormix 5 January. The two blocks is next to each other. The same soil, the same cultivar, the same level, everything is the same. عامل حوشتين زي بعض، نفس الصنف، نفس التربه، نفس معامله الميه، نفس مستوى التربه ارتفاعها، تقريبا متشابهين في كل حاجه تماما. بس عامل ديت في تاريخ رش 5 يناير والثانيه عاملها في تاريخ رش 12 يناير. We sprayed 5 January. اللي اترشت يوم 5 يناير. And the other block 12 January. والثانيه اترشت يوم 12. We start harvest 20 May. الاولانيه بدأ فيها الجامعه يوم 20/5 and 23 May. والثانيه بدأ فيها جامعه يوم 23/5. We finished harvest 2 June. الاولانيه خلص جامعه فيها and we finished harvest 3 June. والثالثه خلص فيها والثانيه خلص فيها جامعه 3/6. That is about 7 days difference between Dormix. ده تقريبا في فرق اسبوع في معامله الرش ما بين الحوشتين. It's 1 day difference in finish harvesting. وتقريبا يوم واحد فرق في الجامعه. But 8 ton total per فدان, 10 ton total per فدان. اللي اتعملت في البدايه مبكرا خلال شهر يناير انتاجها كان 8.1 طن بالفدان. الثانيه اللي اتعملت بعدها باسبوع كان انتاجها للتصدير، كان انتاجها بالفعل في الحوشه كان 10.4 طن بالفدان. For export 7.4 ton, 9.4 ton. الاولى كان تقريبا الكميه المصدره من الكميه الاجماليه اللي انتجت كان 7.4 طن بالفدان. الثانيه كان الكميه المصدره كان 9.4 طن بالفدان، مقارنه ما بين حجم الانتاج. So what would have happened if I removed this 2 ton early, just after flower? What would have happened? في سؤال مهم جدا، ايه اللي هيحصل لو انا شلت 2 طن؟ 2 طن. And 2 ton. I would have removed 2 ton. Then it's also 7.4. اوكي. ايه اللي هيحصل لو انا شلت 2 طن من الكميه النهائيه للتصدير وخليتهم 7 في الحوشه اللي اترشت فيهم 12؟ لو انا شلتهم بدري. يبقى الهارفست ايرلي. I would have harvested earlier than this block. لو انت شلت 2 طن And in a much shorter time. لو انت شلت 2 طن من الكميه النهائيه بتاعت الحوشه اللي هي اترشت يوم 12 يناير، فانت بالطريقه دي هتقدر تجمع بدري وكمان هتخلص بدري. الجمع بتاعك هيكون في فتره قليله. Please, it's not when you spray Dormix when you harvest. It's how I manage that block. النقطة المهمة جدا بالنسبة لي مش امتى ان انا هرش دورميكس وامتى ان انا هجمع، مهم قوي ازاي انا هقدر ادير الوضع في الحوشة دي. Go and look. The early Dormix block you always work first. لو نزلت الحوشة بتاعتك دايما الحوشة اللي انت بترشها بدري دايما You will harvest it first. هتجمعها بدري كمان انت. Just change it around for a year and work the late spray Dormix first. And I promise you, you will harvest it before the early Dormix. غير
النظريه بتاعتك انت شغال فيها في المزرعه شويه، اشتغل الحوشه اللي انت رشيتها متاخر الاول، وبالتالي النتيجه هو بيتوقع النتيجه النهائيه هتكون انت تجمع الحوشه اللي انت رشيتها متاخر قبل الحوشه اللي انت رشيتها بدري. I can give you another piece of information. One of the farms I work for, they always sprayed very early. I started work for them about 2 years ago. عند العملاء اللي هو شغال معاهم دول سنتين. They always spray very early. دايما بيرشوا جروميكس بدري. Mechanical filling, to shape the bunch and to take out short berries. بيشتغلوا خفيف ميكانيكي in a cultivar like prime and early sweet. على سبيل المثال في صنف زي prime or early sweet was 163 man days per فدان. تكلفته بالنسبه له في الفدان، عدد الاعمال المستهلكه لكل فدان 163 يوميه في الفدان لاجراء عمليه الخفف الميكانيكي. We changed the Dormex date غيروا ميعاد and we رش started الدورميكس. spraying from after 10 January. غيروا ميعاد رش الدورميكس وبدأ يرشوا بعد يوم 10 يناير. Our work now 63 man days per فدان. شغلهم دلوقتي العماله اللي بيكلفها الفدان تقريبا قلت 100 عامل او 100 يوميه. شغلهم 63 عامل فدان. If a worker asks 70 pounds per day, لو كل عامل times 100 man days, وضربتهم في 100 واحد it's a lot of money. فانت كده وفرت تقريبا 7000 جنيه حطيتهم في جيبك مكسب. At the end, it is not what I get for my grapes, it's how much I spend on that grapes to make profit. النقطة المهمة قوي مش ان كام فلوس انا هكسبها من كم الانتاج اللي انا هبيعه، النقطة كمية الفلوس اللي انا هوفرها عشان اقدر اخد انتاج بجودة كويسة او ابيعه كويس. يبقى النقطة ان انا بوفر خلال الموسم ازاي انتج احسن انتاج بجودة كويسة باقل تكاليف. At the end, for the farmer, it's really not about how much my income, it's only one line, net profit. بالنسبة لصاحب المزرعة ما بيهتمش كتير قوي بكمية الانتاج اللي انت انتجتها او كمية الفلوس اللي انت دخلتها، بيهتم بحاجة واحدة هو صافي الربح. صافي الربح ناتج من ان انت بتخصم التكاليف من الحاجات اللي انت بعتها عندك المبيعات، فبيطلع لك صافي الربح الخاص بصاحب المزرعة. ده السطر الوحيد اللي هو بيهتم بيه. You know, what was very nice for me from the owner of the farm, he made a law. Nobody on his farm will ever spray Dormex before 10 January. الحاجة المفاجأة بالنسبة له من صاحب المزرعة دي ان هو عمل قانون في المزرعة مفيش حد يرش دورميكس قبل 10 يناير. And he's harvesting the same time as other people that spray 1 January. ميعاد الجمع بتاعهم تقريبا شبه ميعاد الجمع بتاع السنين اللي هم رشوا قبلهم تقريبا ب 10 ايام، بس التكاليف اقل. Okay. Okay, we talked about salt. اتكلمنا عن ضرر الملوحة على النبات. This is how that farm looked 3 years ago. المزرعة الصورة دي كانت صورة المزرعة اللي كان فيها ضرر الملوحة من 3 سنين، ولما هم غيروا اسلوب الري بتاعهم في المزرعة لهم سنتين ما حصلش عندهم العرض. And I promise you, you will not see one leaf on that farm that is burnt like this. وهو يقدر يوعدكم ان انت تقدر تشوف ورقة واحدة في المزرعة دي عليها ضرر الملوحة. Okay, I will speak in fertigation about this. Go on. Okay, I will speak in fertigation. هيتكلم على النقط دي في محطة الري التسمين. Okay. There is only one person still in the world that do research on Dormex. لسه في واحد بس في العالم كله لحد دلوقتي لسه بيعمل شغل على الدورميكس. It's Dr. Or of Israel. دكتورة اور من إسرائيل. Yes. Okay. What she did, عملت إيه في الأبحاث بتاعتها؟ she pruned 1812. The black one she sprayed the same day Dormex. The white one she sprayed at that date Dormex.
sorry, no, not the brown, the grey one. She sprayed at the last day Dormex, and the white one, no Dormex. Okay, natural bud break. عمل الابحاث المخطط ده ما بين معادن الجمع والعدد العنايد اللي موجود عندك بالنسبه لكل شجره. على سبيل المثال في اللون الاسود اترش في نفس اليوم التقليد بتاعه كان يوم 18/12. اللون الابيض دي معامله كنترول عندي ما حصلهاش اي معامله دروميكس. اللون اللي بعده او اللي افتح شويه اترشت دروميكس يوم 14/1. Okay, this one prune and spray Dormex. This one prune not spray Dormex. This one prune that date but spray Dormex 14 January. زي ما قلنا بالظبط انه المستطيل الاول اتقلب وترش في نفس اليوم. اللي بعده الابيض دي معامله كنترول عندي ما حصلهاش اي رش، اتقلبت بس. المستطيل اللي بعده اللي هو البني اتقلب في تاريخ يوم 18/12 وترش يوم 14/1 اللي هو في التاريخ ده. Forget all the other colors. Just look at the black. انسى بقيه كل المخططات، بص بس على المخطط او المستطيل الاسود. It's the same block. They do small areas in the same block. ده في نفس الحوشه، خدوا بس اماكن صغيره في الحوشه وعملوا عليها المعاملات. Look the number of bunches the later you spray Dormex. لو بصينا هنا على اللون الاسود زي ما قلنا هنلاقي ان انا كل ما قلبت متاخر ورشيت دروميكس متاخر كل ما كان عدد العناقيد على كل شجره اكتر. And this was done on a cultivar that is very fertile. No perlet. Edward don't know it. وده حصل التجربه دي حصلت على صنف خاص بشده جدا اللي هو البرلات. It's a very fertile cultivar but a very bad cultivar to work with. ودي حصلت على البرلات. ده صنف عالي الخصوبه جدا ولكن الشغل فيه صعب جدا في العنايه. 15 bunches, 25 bunches, over 40 bunches per tree. هنلاقي ان الاشجار اللي حصل لها رش وتقليب يوم 18/12 هنلاقي ان عدد العناقيد على كل شجره كان تقريبا 15 عنقود. المرحله اللي بعد كده انه يوم 2/1 الاشجار اترشت في نفس اليوم يوم 2 يناير اللي اترشت واتقلمت في نفس اليوم كان الانتاج تقريبا 25. بعد كده الاشجار اللي اتقلمت واترشت يوم 14/1 كان الانتاج ما بين 40 ل 50 عنقود. But this is not where it stopped. It's not only in the amount of bunches. بس مش اللي يهمني بس عدد العناقيد. It's also in the weight of the bunch. مهم قوي حجم العنقود عندي. مقارنة ما بين تقليب معاملات مختلفة حصلت. الوزن. Weight. وزن. اوكي الوزن. Yeah. المقارنة ما بين معاد التقليم وكمان الوزن بتاع العنقود. هنا لسه صحيح. This is weight. اوكي. اوكي. 140 gram per bunch, about 200 gram per bunch, 250 gram per bunch. هنلاقي ان اللي اتقلم يوم 18/12 كان تقريبا وزن العنقود عندي ما بين 100 ل 150 جرام. اللي اتقلم وترش يوم 2 يناير كان وزن العنقود تقريبا ما بين 150 ل 200 جرام. اللي اترش واتقلم في نفس اليوم يوم 14 يناير كان وزن العنقود ما بين 250 ل 300 جرام. And the reason for that is والسبب الرئيسي في كده number of berries per bunch. عدد الحبات جوه العنقود. The earlier you spray Dormex, the differentiation of that bunch is not finished. I have less berries on the bunch. كل ما انا The later I spray Dormex, the differentiation is finished. I have a bigger bunch, more berries on the bunch. نقطة مهمة جدا ان العنقود عندي بيمر بمرحلتين رئيسيين، مرحلة التفريغ ومرحلة التكشف. مرحلة التكشف دي بتفضل معايا مرحلة طويلة قوي وبتنتهي مع المعاملة بالدروميكس. كل ما انا ارش دروميكس بدري فانا بكسر مرحلة التكشف بتاعت العنقود، فبالتالي تكشفه ما بيكتملش وبالتالي عدد الحبات عليه ما بيكونش كتير. وده اللي بيفسر السلايد اللي قبل كده الوزن اقل في المعاملات البدري. Yes, sir. About early sweet, we can do this for the early sweet.
Yes. Because it has engineering in its properties that it should be at the final of class. We can do this. Yes. The farm that I talked about, 163 man days, with 63 man days, the whole farm is early sweet. المزرعه الباشمهندس بيساله هل احنا نقدر نطبق النظريه دي في الايرلي سويت؟ هو قال ان المزرعه اللي قدروا ينزلوا عدد المان داي او عدد العمال عدد الميات بالنسبه للفدان من 163 ل 63 يوميه كان ايرلي سويت، كان صنف ايرلي سويت عن طريق رش البروميكس في ميعاد متاخر شويه بعد يوم 10 يناير. The big thing with early sweet, the earlier you spray it, the growth is not that good. Then people start to spray jib and hormones and anything to get the growth going. If you get into flower, short berries. المشكله الكبيره بالنسبه للايرلي سويت انت كل ما بترش بدري كل ما التفتح بتاعك عنده بيكون غير منتظم وفي مشاكل، فانت بتخش بعد كده بمنظمات النمو وتبدا تدفع النبات، وده بينهي النبات عندك او بينهي جوده العنب مش كويسه وبيحصل عندك مشاكل كبيره في الموسم. While we're talking about hormones and things like that, people spray in Egypt. It looks like it's a fashion to spray elongation on grapes. بالنسبه على ذكر الرشات في مصر، بالنسبه في بعض الناس بيرشوا رشات الاستطاله على انها موضه. 3 researchers in the world 3 باحثين في العالم that work on elongation sprays. عملوا ابحاث عن الاستطاله، رشات الاستطاله. Nick Declusion in America, دكتور نيك ديكوزلين في امريكا، Javi van der Merwe in South Africa, دكتور خافي في جنوب افريقيا، and Arnold Viljoen also in South Africa. وارنولد فيليون ده صاحب مزرعه في جنوب افريقيا. Okay? Not one of them found at harvest a difference between the bunch that was sprayed elongation and the bunch that was not sprayed elongation. مفيش واحد من ال3 باحثين اللي عملوا الابحاث دي له The bunch نتيجه is او فرق واضح ما بين المعامل بالاستطاله وغير المعامل في ميعاد الجمع. The only thing you do for you is you saw elongation on the shoot and the elongation of the bunch, but at harvest that bunch is exactly the same as the one you didn't elongate. كل اللي انت And you make a lot of short berries for you. كل اللي انت بتشوفه او اللي انت بتعمله حاجتين، ان انت بيحصل عندك تغير سحري لفتره قصيره، تغير وهمي بالنسبه للنبات، بيحصل عندك استطاله فجائيه بالنسبه لك، ولكن في النهايه مفيش فروقات واضحه ما بين النبات المعامل وغير المعامل. تاني حاجه ان انت بتعملها بالمعاملات بالجبرانيات عشان الاستطاله، ان انت بتكتر الحب الصغير عندك او الشوت بيريز عندك. The best flame I've seen in Egypt جميع الاصناف in all cultivars. in all cultivars? Yes, in all cultivars. In all. The best flame I've seen in this country is a man that never sprayed elongation on his flame. From he planted the flame, he never sprayed elongation on it. احسن مزرعه بالنسبه له شافها في مصر فليم، صاحب المزرعه او المسؤول عن المزرعه عمره ما رش رشات استطاله. Every year he have bunches like this, big, good shoulders. If you go to the people that spray elongation for a lot of years, the flame don't have shoulders. It's cylindric bunches. Not compact, not compact. Not compact the sizing for the fruits sizing, not compact. No? احسن Flame? Oh, sorry. Okay. احسن نتيجه عنده شافها بالنسبه له هي المزرعه دي، وكمان العنقود ليه كتاف وحجم الحبات كبير. Flame. معامله الاستطاله في الحوش عندك بيصبح شكل العنقود عندك عنقود انبوبي ومالوش كتاف. Flame, early sweet, and superior. The moment you spray the thinning spray, that bunch do this. Maybe I wanted to see the shoulders. في الفليم والايرلي سويت I promise you the shoulder will be there. Don't worry. في الفليم والايرلي سويت اول ما انت هترش رشات الكف. سوري يا فندم معلش، بس اكمل بس.
في الفليم والاير سويت اول ما انت بترش الرشاش الخفيف بيحصل استطاله فجائيه بالنسبه للعنود، فبالتالي انت كده هيحصل لك الاستطاله في العنود، ومفيش فرق واضح قوي ما بين انت تطبق استطاله او لا. وده دليل الابحاث اللي اتعملت وده تطبقها عندك في المزرعه. Okay? You will see the moment you spray flame, that shoulders elongate and that bunch do this. So no sense or no need to spray any elongation on flame. الوقت اللي انت بتبدا تطبق فيه رشاط الخف في معظم الاصناف بيحصل عندك استطاله فجائيه في العنقود واستطاله فجائيه بالنسبه للأذرع بتاعت العنقود او الاكتاف بتاعت العنقود. وبالتالي انت مش محتاج ترش استطاله. It's really very difficult to stop something that people do already so long. هو من وجهه نظره صعب جدا ان انت توقف موضه او حاجه الناس اتعودت ان هي تعملها. Yes. You can do this for superior also. Yes, you can do it in superior also. Superior also, the moment you spray your fillings, the bunch straight. And the bunch in superior, the one you spray stretching and the one you didn't spray stretching at harvest, if you measure the distances between the shoulders and the internodes, it's exactly the same. بالنسبه لعنقود السوبيريور اللي الباشمهندس سأل عليه المعامل او غير المعامل، لو جيت تقيس المسافه ما بين الاذرع بتاعت العنقود هتلاقيها تقريبا هي، فبالتالي مفيش نتيجه او مفيش سبب ان انت ترش رشات استطاله من وجهه نظرك. Yeah, she gave us 2 years data. هم ادوا له سنتين من نتائج الابحاث بتاعتهم. 95-96 and 96-97. سنة 95 و96 وسنة 97. And you can see the late dormix is every time the same. The production in the late dormix is nearly the same every time. الحاجة احنا ننتقل مباشرة لتأثير رشة المكس المبكر والمتأخر على الإنتاج. هنلاقي لو بصينا المربعات السوداء هنلاقي ان في سنه 96 سنه 97 المعامله الاخرانيه متاخره في يوم 15 واحد ويوم 14 واحد من الدرومكس من التقليم ورشه الدرومكس في نفس اليوم ادتني اعلى كميه انتاج للفدان. Again, just look at the black, huh? Just at the black because this is dormix timings. هنبص مره ثانيه احنا بنبص بس على المربعات السوداء في او المستطيلات السوداء لان الابيض ده معاملات بالنسبه له معاملات كنترول. Dr. Orr said one thing that I will remember the rest of my life. الدكتوره اور اسرائيل قالت له ملاحظه هو هيفضل فاكرها طول عمره. I listened to her when she gave a lecture about dormix هو كان بيسمع in South لها Africa. محاضره عن الدرومكس في جنوب افريقيا. She said one thing. One day, too early dormix is the difference between chaos and harvest. One day, too early dormix. Let's say I spray 1 January or 2 January. 1 January can be chaos, no bunches, no production. 2 January can have excellent production. هي قالت له ملاحظه مهمه جدا ان فرق يوم واحد في رشه درومكس هو فيصل ان انت يكون عندك عنقيد كويسه وخصوبه كويسه او ما عندكش اصلا. Okay? You can see if you just look at 14, 12 and 18, 12, the 1 year 6 bunch of 6 kilo per tree, the next year 2 kilo per tree. لو انت بصيت للمعامله الاولى سنه 95 وسنه 96 مقارنه ما بين سنتين، المعامله الاولانيه اتقلبت رشه درومكس يوم 14 12 والمعامله الثانيه اتقلبت رشه درومكس يوم 18 12. الانتاج في فروقات كبيره بين الانتاج. هنلاقي ان رشه يوم 14 انتاجها كان تقريبا 7 كيلو بالنسبه للشجره، اللي اتقلبت برشه يوم 18 12 كان انتاجها تقريبا 3 كيلو بالنسبه للشجره. Okay, cracking in the field. النقطة اللي بعد كده One of the cultivars that we have the biggest problem with cracking is flame. الصنف الفليم من الأصناف اللي عندنا فيها مشكلة كبيرة وهي صنف مشكلة الشقات والغيط.
if you get rain, لو انت it will crack. اكيد You هيحصل will عندك not stop شوائب. it. And لو انت جاي عندك مطره او نزلت مطره اكيد هيحصل عندك شوائب ومش هتقف. if you get rain at that stage, it's going to crack. You will not stop it. لو انت وصل عندك المرحله دي هيبقى عندك شوائب ومش هتقدر توقف. If you have hot days and cold nights, it's going to crack. لو انت عندك يوم حار خلال اليوم الساعات الصباح خلال اليوم كله حر وبالليل برد احتمال كبير قوي ان ده يحصل عندك شوائب. And the newest research that they did on Epiphan show that Epiphan increased cracking. الابحاث الجديده اللي اتعملت عن الاسيفون قالت انه ممكن المعامله بالاسيفون تؤدي الى احداث شوائب. The moment I spray the Epiphan, the cracking increase. الوقت اللي انا برش فيه اسيفون احتماليه ان انا يبقى عندي شوائب بتعلى. And it has something to do with the acid in the Epiphan that makes the cracking, because they split all the products in Epiphan and they sprayed them separately, and it's only the acid in the Epiphan that makes the cracking. وفي طريقه ان انا اقدر اقلل احداث الشوائب الناتجه عن الاسيفون عن طريق التعامل مع الحمض الموجود في الاسيفون، لان هم فصلوا كل المواد الموجوده او المواد الفعاله الموجوده في الاسيفون وعملوا النباتات بيها بمفردها، فلقوا ان الحاجه المشتركه او الحاجه الوحيده اللي بتؤدي لاحداث الشوائب هي الحمض الموجود في الاسيفون. So if you have very hot days, very cold nights in the same time, and humid nights, you know it's going to crack. لو انت عندك The moment you spray Epiphan, it's going to be more. لو انت عندك نهار حار وليل بارد اعرف ان انت في طريقك لوجود تشوهات عندك. Even you spray calcium before it. Calcium will not stop that. الكالسيوم مش هيوقف الاعراض الموجوده دي. اليومك يوقف اليومك Yes, the humic does Look at humic and calcium all there to strengthen the cell of the yes. الهيوميك او تمام الهيوميك او الكالسيوم ده عشان يدعم البشره الخارجيه بتاعه الثمره بالنسبه له، انما مش هيقدر ياثر على المشكله اللي هتحصل عندك. In an immature flame. في الفليم الغير ناضج. Yes, when flame not, the sugar not 17 yet, it's immature. Okay? لما السكر لسه ما وصلش لحد 17. The cells do that. مش ناضج. By touching like that. فبالنسبه للخلايا بتكون التلامس بينهم وبين بعضها لسه ما اكتملش. When they mature, they look like that. لما بيحصل تمام نضج او زياده نسبه السكر فبالتالي بيحصل تلامس تام بالنسبه لجذر الخلايا. So, if you get at that stage, لو انت وصلت للمرحله high دي، humidity, لو وصلت للمرحله الاولى حصل عندك ارتفاع بالنسبه للرطوبه او حصل عندك امطار فبالتالي سهل جدا ان انت يحصل عندك تشوهات. you can spray it with calcium till the calcium run out of the foam. It's going to crack. لو انت رشيت كالسيوم لحد ما الكالسيوم اللي في المزرعه عندك كله يخلص مش هتقدر توقف تشوهات. So it's not if I spray calcium or not. It's at what stage I get that hot and cold nights. النقطة المهمة هنا مش كمية الكالسيوم اللي أنا أرشها أو اللي أنا عامل بها النبات، المهم قوي إن أنا إمتى أعامل النبات بالكالسيوم اللي هيقدر يعظم منه الاستفادة. And you will see in Egypt, 1 year we have a lot of cracking, 1 year no cracking. And you spray the same calcium. وتقدر تلاحظ في مصر بسهولة سنة عندي تشوهات والسنة الثانية ما عنديش، وإن في السنتين تقريبا معاملات الكالسيوم متشابهة ما بين السنتين. Okay, we downy mildew, powdery mildew. I just want to say one thing about powdery mildew. Powdery mildew is very sensitive temperature, humidity and light. حاجة مهمة جدا هو يتكلم عليها
البياض الدقيق من العوامل المؤثرة عليه والمتحكمة في ظهوره وانتشاره درجات الحرارة، الرطوبة، الإضاءة. But powdery mildew can start from 6 to 33 degrees. ولكن البياض الدقيق او الاصابه بالبياض الدقيق ممكن تبدا من درجه حراره 6 لحد درجه حراره 33 At any relative humidity. عند اي درجه رطوبه جويه. Okay? But if I have temperatures between 20 and 25 degrees Celsius and I have humidity of 75%, infection can take place in 24 hours. لو انا درجات الحراره عندي ما بين 20 ل 25 درجه مئويه والرطوبه النسبيه موجوده عندي 75%، ممكن زمن الاصابه وانتشارها في الارض يتم خلال 24 ساعه. If you get rain لو انت حصل عندك امطار and it's very humid, open the plastic that the wind can move and spray a systemic product. لو انت حصل عندك امطار وفي توقع ان انت يحصل عندك بياض، فتح البلاستيك ورش اي مركب جهازي عشان تقدر توقف احتماليه وجود الاصابه. If you didn't spray a program, if you follow a powdery mildew program, you will never have a problem. لو انت بتتبع برنامج متكامل لمقاومه البياض عندك مفيش مشكله ما تخشش لان البرنامج هيحميك، بس لو انت ما عندكش وما بتتبعش برنامج لازم في الحاله دي انت تخش بمركب جهازي عشان تقدر تمنع احتمال ظهور الاصابه. And please don't let people tell you if I spray topaz and then I spray punch and then I spray sustain that I sprayed 3 different groups. I sprayed 3 different products, but it's from the same group. It's triazoles. لو انت ما تخليش حد يقول لك ان انت هترش توباز وبعد كده هترش بانش وبعد كده سياسين، هيقول لك انت رشيت 3 مواد فعاله مختلفه، لا دول ال3 مركبات دول من نفس الماده الفعاله اللي هي العيله ماده التريازول الماده الفعاله. You must differ between triazoles, quinine and the amides. لازم تفرق بين 3 مواد فعاله، التريازول والكونين غير المجموعة يعني غير المجاميع المواد الفعالة. المادة الفعالة المادة الأمينة. اوكي. فالمبدأ من كده ان انت بتغير المادة الفعالة اللي انت بترشها عشان ما يحصلش عندك مقاومة كتير. Okay. You can go on. Then another thing that happens in Egypt sometimes when people pack their grapes, and last year it happened a lot, they pack the grapes, and when the box arrives in other side, when they open it, it's only cracking. حصلت مشكلة السنة اللي فاتت، ناس عبت عنب كويس جدا في الكراتين بتباعت بره، لما بدأ يعمل كشف عليه ويعمل اختبارات عليه لقي في نسبة تشوهات عالية. If you pack hot grapes, you will have this. لو انت عبيت عنب درجة حرارته عالية فبالتالي احتمالية ان يكون عندك تشوهات في الصندوق او لما يوصل هناك تكون كبيرة. The evaporation from grapes stop at 17 to 18 degrees Celsius. Then or it's at its minimum. التبخر او فقد الميه من العنقود بيقف عند من درجه حراره 17 ل 19 درجه مئويه. Okay? I've walked into a lot of pack houses. The man packed the grapes. The grapes is in the pallet. If you stand next to the pallet and you look at the plastic, it's full of water on the inside of that plastic. I promise you, it will crack. هو دخل محطات تعبئه كتير جدا ولقى ان الوضع اللي بيحصل فيه ان العنب بيخش بيحصل له تعبئه مباشره وبيتحط في الباليتا. لو انت وقفت لو الباليتا اتعبت خلاص شنبرت وانت وقفت جنب الباليتا هتلاقي عليها اثار تبخر بتاعت ميه، وهو في الحاله دي يقدر يقول لك يوعدك انه هيحصل عندك تشوهات. But we begin by the pre-cooling. Oh yeah. If I bring hot grapes and I pack it in a box and it stands for 2-3 hours here before it goes in the pre-cooling, it's full of evaporation. If I put it in the pre-cooler,
and I do forced cooling, I have condensation. My berries is wet. في الحالة الأولانية إن أنت بتدخل الثمار بتاعتك مباشرة على التابعة وبعد كده تحطها في البلتات وتدخلها التبريد، الحالة ده هيحصل عندك تبخير أو فقد مية من عناد العنب، فاحتمالية وجود تشوهات بتكون احتمالية كبيرة. في المقابل أنت لو دخلت العنب بتاعك على البري كولينج أول ما تدخل على طول في منطقة انتظار ويتنج، عندك درجة حرارة قليلة فبتفقد درجة الحرارة العالية اللي موجودة في العنب، وبعد كده بتتم العمليات اللي بعد كده تباعا، فده بيقلل درجة حرارة العنب وبيقلل احتمالية فقد المية. Okay. Let's just get one thing right. What you call pre-cooling is forced cooling. What we call pre-cooling in South Africa is when we get the grapes from the field, we take away the field heat, we bring our grapes to 17, 18 degrees at 98 degrees humidity, and then we go with that grapes into our pack house, we pack it, we palletize it, and then we do forced cooling. خلينا بس نصحح المفاهيم. هو بالنسبة له في جنوب أفريقيا عملية إدخال العنب في منطقة انتظار قبل التعبئة وتقليل درجة حرارته، دي بالنسبة لهم اسمها بري كولينج، بتكون على درجة حرارة من 17 ل 18 درجة مئوية ونسبة رطوبة نسبية 98%. أول ما العنب درجة حرارته تقل بعد كده بيبدأ يدخله في منطقة التعبئة وبعد كده بيعبيه في البلتات وبيدخله على حاجة اسمها الفورسد كولينج أو التبريد الإجباري. Why you want to get that grapes down to 17, 18 degrees as quickly as possible? ليه انت عايز تنزل درجة حرارة العنب بتاعتك على قدر الامكان من درجة حرارة 17 18 درجة مئوية؟ If you bring grapes in at 32 degrees Celsius, لو انت دخلت العنب بتاعك جوه في محطة التعبئة على درجة حرارة 32 درجة مئوية، in 1 hour at 32 degrees Celsius, that grapes will deteriorate the same as grapes at 4 degrees Celsius for 1 day, or the same as grapes at 0 degrees in 7 days. So I lose in 1 day, I can lose 7 days shelf life. In 1 hour, I can lose 7 days shelf life. لو انا نزلت درجة الحرارة عندي، ملخص بتاع النقطة دي، لو انا نزلت درجة الحرارة عندي بصورة فجائية بسرعة جدا، فبالتالي كل ساعة أنا بنزل بيها العنب بتاعي في درجة فجائية أنا بفقد تقريبا أسبوع من الشيلف لايف بتاعه. Okay. دي التشوهات الموجودة بعد تعبئة العنب ووصوله بره. This is some of the photos that people got back last year. دي بعض الصور اللي بعض المزارع خدتها من العملاء بتوعهم من بره السنة. Look at the humidity at that grapes. بص على نسبة الرطوبة الموجودة على الثمار. If you have that humidity in a box with flame, it's going to crack. لو أنت عندك نسبة الرطوبة دي على العنب وهو طالع من هنا أكيد هيشعر برضه. That's just another one. نفس الصورة. Okay. One very important thing for this year that you must think about, or it's for me a very difficult thing, because if I tell you now you must increase your jib to make sure your berry size is big enough and it's cold after set, your berry size will be too big. The chances are this year that after set, we will have very hot weather. If we have very hot weather, we will have a smaller berry size. We will have lighter grapes. النقطة المهمة جدا هنا إنه في حالتين متناقضتين، الحالة الأولانية إنه بعد العقد وخلال مرحلة العقد لو درجة الحرارة عندك عالية فبالتالي الحجم النهائي للثمار هيكون صغير وكمان الوزن هيكون صغير عشان خاطر المرحله ما قدرتش تكمل عدد مرحله انقسامات الخلايا وامتلاءها. الحاله الثانيه لو درجه الحراره خلال مرحله انقسامات الخلايا قليله ومناسبه للنبات فبالتالي انقسامات الخلايا هتكون كويسه جدا وبالتالي الوزن النهائي للعنود هيكون كويس. In
2014, 2015, this is what happened with us. We had cool weather after set, we had excellent berry size. سنة 2014 2015 كان اللي حصل معانا خلال مرحلة العقد وبعديها ان درجة الحرارة كانت قليلة، فبالتالي الحجم كان كويس والوزن كان كويس. Heat waves between just after set until very soft is going to make for you a problem with berry size. موجات الحارة خلال مرحلة انقسامات الخلايا حتى مرحلة نزول الماء في الحباية دي هتعمل لك مشكلة في الحجم النهائي بالنسبة للحباية، هتعمل لك حجم الحباية يبقى صغير. And the heat wave just before very soft, you get the size but the bunch no weight. وتأثير درجات الحرارة العالية خلال مرحلة نزول المية في الحباية ده انت خدت الحجم بتاعك اللي انت عايزه، بس امتلاء الخلايا وامتلاء المحصلة النهائية للوزن هتكون قليلة. That's why it's called farming. We cannot control everything. عشان كده الزراعة اسمها زراعة، مش هتقدر تتحكم في كل العوامل المتداخلة في العملية دي. طب وتأثير على درجات الحرارة في الفترة دي على اللون بقى؟ Okay. طب هل درجة الحرارة على اللون، احنا بنتكلم على اللون بقى، يعني يناسب من درجات الحرارة. It's asking about the effect of the temperature on the color. On the coloring, flame. If you look at Hisham now, me and you must just change again. No, I will. Okay. Where's that thing? If your night temperature لو انت درجات الحرارة goes عندك over 15 degrees Celsius أعلى أو أقل من 15 درجة مئوية at very soft time or the time that we want to spray Effafon, في مرحلة نزول المية في you will الحباية have a color problem. هيبقى عندك مشكلة في التلوين أقل أو أكثر. So, how do we make sure that we get good color in flame? إزاي احنا نقدر نتأكد إن احنا يبقى عندنا تلوين كويس في الفليم؟ Number one, berry size. رقم واحد حجم الحباية. Because a berry of 18, 19 millimeter لأن الحباية against حجمها a berry of 19 21, 22 millimeter, بالمقارنة بالحباية اللي حجمها this one will color better. ل 22 فالحباية اللي حجمها أقل هتلون بصورة كويسة. يعني الحجم من 18 ل 19 بالمقارنة بالحجم من 21 ل 22 التلوين هنا هيكون أفضل هنا. What you must always remember, flame have a problem with color the moment it's hot. حاجة اللي أنت لازم تاخد بالك منها كويس إن الفليم دايما بيكون فيه مشاكل في التلوين في درجات الحرارة العالية. It's better to try to keep your berry size there, or even 17 to 18 millimeter. فالأفضل أنت تخلي حجم الثمرة بتاعك في الحجم التسويقي المطلوب اللي السوبر ماركت طالبه من 17 ل 18 عشان تقدر تاخد تلوين كويس. What is the supermarket known for your flame? What does the supermarket want? ايه اللي السوبر ماركت عايزه من الاحجام في الفليم بيطلبوا منك في المواصفة؟ They don't want 22. Yes, they like it. They like 22, but they're not paying you for it. They pay you for colored grapes. هو مش عايز من اكبر من 19. They will مش عايز take this. 21 و22. هو مش هيديك عليه فلوس زيادة. They will take this also, but they will give you a little bit trouble, but it's still within the norms. هو بالنسبة للسوبر ماركت هياخد ده لأنه بالنسبة له كويس جدا، فمش هيدفع لك فلوس زيادة لو أنت نقلت الحجم من المنطقة دي للمنطقة دي. صحيح هو هياخد ده لأن هو موفر المواصفة بتاعته وهيديك تلوين كويس، فرصة تلوين كويسة. Okay. The most important thing of spraying Efrol and Proton or anything for color, to spray it in the coldest time of the night. مهم جدا ان انا لما اجي ارش اي مركب من مركبات التلوين
اللي انا بستعملها ان هي تساعد النبات في التلوين، سواء كانت بسيفون او ابسيسيك اسيد، ان انا ارشها في اكتر وقت برد خلال الليل. Why the coldest time of the night? ليه خلال وقت البرد؟ ليه عايز ارشها في البرد؟ عشان المحلول يستمر اكثر، عشان المحلول يفضل ما يجفش. Slight drying condition. He's saying slight drying condition. Yes. I need that ethaphon and proton to be in that bunch as long as possible. لان انا محتاج انه فتره جفاف المحلول من العنقود تكون في اكبر فتره ممكنه، يفضل في بلل كتير قوي على العنقود. When is the coldest time of the night? In the summer, in Egypt, when is the coldest time of the night? في الصيف بيسالكم في مصر ايه هو الوقت اللي يبقى فيه درجه حراره برد قوي اللي يقدر يرش فيه؟ من واحدة لخمسة. From 1 a.m. to 5 a.m. No. 5 o'clock in the morning. Between 4 and 6 in the morning. هو بيقول ما بين 4 الساعه 4 لحد الساعه 6 صباحا. Yes. Just before the sunrise. بس This is the coldest time of the day. الفترة اللي هي قبل طلوع الشمس، دي الفترة اللي بيبقى فيها أكبر كمية برودة أو جو برد خلال اليوم. أنت محتاجه عشان خاطر يقلل فترة جفاف المحلول. Okay. Now you must tell me with what I start. Irrigation or fertigation, which one you want? مش محتاج انت نمو محتاج فترتين اطول. يعني انت بتروش النمو دلوقتي محتاج فترتين اكتر. يعني انت لما تروش الصبح مثلا ساعه لحد الساعه 6 الشمس هتطلع مثلا بعد ساعه. هو النقطة المهمة قوي بالنسبة له هنا اللي بيقول أنا هسألك. بس النقطة اللي هو بالنسبة له إن هو محتاج يرش المحلول، إن المحلول يفضل بالي للحباية وبالي العنقود أكبر فترة ممكنة. وبعد كده النبات هيقدر يعامل المحلول اللي هنخش جوه. فأسأله لك برضه he asked me about does it supposed to spray it sometimes at the end of the day, okay, to give the plant chance to handle it from inside. The end of the day, the temperature is still above 35, 40 degrees. You just dry quickly. لو انت رشيته مثلا في بدايه او بعد المغرب مباشره فلسه الجو حر، اللي هيحصل انه هيحصل جفاف سريع للمحلول، فبالتالي استفاده النبات هتكون قليله. فاللي انت بتدور عليه ان انت تقدر تعظم الاستفاده من كل رش، بتدور على الوقت المناسب ان انت تاخد اكبر استفاده من الرش. Okay. We break now. احنا سؤال كان عندي حجة كينج، وبعد ما تمت التلوين والحجم وكل حاجة ابتدت الحباية تنكمش، ومهما تدي مية ما كانتش بترد خالص. he have king ruby plot. After king ruby plot. Okay, after coloring and everything good. But after that, the berry start to have something like waterberry. Okay. Waterberry? Yes. Start to dry from the bottom of the bunch? الجفاف بدأ من العنق من تحت ولا كله؟ لا كله. All the bunch. Okay. بعض عناقيد في الشجر. Some bunch in the tree. Okay. Like this. How many bunch per tree? كم عنق على الشجرة؟ مثلا تروح من 25 ل 30. 25 to 30. Okay. You reduce water for sugar? قللت المية عشان خاطر تاخد سكر؟ لا. No. بص خففت المية مثلا، بدل ما كنت مثلا بدي 4 ساعات بدي مثلا ايه ادي 2.5 ساعات. كل قد ايه؟ مثلا يوم ويوم. He reduced the water half, 50% for example, day by day. Day by day. Sandy soil or clay soil? التربة رملية ولا التربة؟ رملية. رملية. Sand. You overdid it. I will show you. انت I will show you in irrigation. I will show you what. السبب في كده بالنسبة له ان انت قللت كمية الري، فبالتالي ما اديتش لكل حباية احتياجاتها المائية، فبالتالي النبات ضحى بجزء من طب انا قللت المية عشان العفن. He reduced the water because of the Oh, spray something for arthritis. Don't reduce don't reduce رش اي water. حاجة انما ما تقللش مية. تمام. Okay? Because the moment you put the plant under stress, you will get back your berry start to. اللحظة اللي انت هتقلل كمية المية اللي
اللي انت بتديها للنبات، فانت بتعرض النبات لاجهاد مائي، فبالتالي النبات هيضطر ان هو يضحي بجزء من اللي عليه عشان يكمل حياه الباقي. One thing I want to talk about the Baron system, Gable system. حاجه مهمه قوي بالنسبه له هيتكلم